لازم اول حاجة la tenue. وعلاش لازم يندار هذا النحل؟ parce que النحل في الاعتقاد تاعو باللي الدخان يعني هو اللي يدخلوا للخليه. النحل يستحق ال pollen، غير نشوف ال pollen بزاف نعرف باللي راهي ناجحة هذه الخلية. وشنو هذا الاصفر هذا؟ هذا هو ال pollen. هذه كان بكري ما كانوش يخدموا هذا العفسة، كانوا يربوا النحل في الاشجار، كانوا يسموها الفرنان. درك تطورت تربيه النحل. عدد جديد من مرا ونص يأتيكم في الأوقات التالية.